السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبودي في هذه الحلقة، ونتكلم في هذه الحلقة شلون تصنع متجر بيع، يعني آلة بيع، يعني بس تضغط بالزر يبيع. سهل، هذه الآلة ما يحتاج لها أي تعب. أول شي تروح world flat، طبعا تبني هيجي. طبعا آلة بسيطة والله، ما يحتاج أي تعب وأي فج. طبعا ما هيجي تبني. عفوا، لايكات دائما تجيني هيجي، العالم يحبونه. شلون أول طريقة؟ طبعا أول شي تحتاج ال button، النقطة. حوقف المقطع شوية. back شباب، رجعنا لكم. طبعا فد شي بسيط طلبوه، حوقف المقطع ونطلب. back شباب، رجعنا لكم. طبعا كل ساعة طالبيني. طبعا هسه نحتاج الشي واللي هو قلت لكم نفسه، واللي اسمه button، واللي هي النقطة. طبعا تخليها في النصف واللي هنا. يعني تحتاج ثاني شي تحتاجه بالهذا واللي هو spinner. ال spinner وهي يعني رامية للسهام والأي فد شي. طبعا مثلا تخلي جزر مثلا، يعني هاي آلة بيع، مثلا خلي تفاح، ايه مثلا، ايه تفاح، خلي تفاح. يلا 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 يا اخي، يلا يلا، كافي عمي، اريد اخلص المقطع بسرعة. يلا، ايه خلي التفاح، اخلي بس تفاح لان اريد اخلص المقطع بسرعة. ثاني شي تحتاج ال water واللي هو المي. والله هذه الطريقة نافعة والله، وهاي الطريقة تشتغل 100%، مثل ما اقول لكم اني تشتغل نافعة 1,000,000%. واذا تصدقون بيها من تسوي، تخلي اخر شي هنا ثلاث اشياء: السدة طبعا، هذه آلة البيع حقيقية، ومثلا تقدر نسوي في السيرفرات وما يحتاج تعب عليها. شو تسوي؟ مثلا اني اريد اشتري فد شي، شو تجي تخلي مثلا هنا لافتة، لافتة، وقف، عفوا، وقف، عفوا شباب، لافتة. تخلي هاي اللافتة وينها؟ شوف ما صرت وينه؟ اي هنا لافتة. مثلا احنا هنا جبنا تفاح، نخلي هنا نفس التفاح. وين هذا؟ خلي فوقه، يعني فوق التفاح. نضغط عليه راح يجينا. اجاني. وطبعا هاي الطريقة نافعة. و like و subscribe و comment يا شباب، ومع السلامة.